نعم، مرحبا بكم مشاهدينا، ووصلنا معكم لفقرة عافية، حديث كما ذكرنا عن الشخير والحديث عن هذا الموضوع وأبعاده المختلفة والخفية. سعيد بكم معنا داخل الاستوديو دكتورة ريم عبد الله محمود عبد الجليل. مرحبا بك وسعيدين بوجودك معنا، صباح الخير. صباح النور عليكم وصباحكم عافية إن شاء الله. إن شاء الله علينا وعليك، أهلا بك. إحنا سعيدين إنه نلتقي بك مرة ثانية، وكان في حديث سابق أيضا لهذا الموضوع. يمكن انقطع لي أهمية الموضوع، أو لأنه عنده أبعاد كثيرة وعنده ارتباطات كثيرة. فيمكن الحلقة اللي فاتت تكلمتوا عن إنه السرير اللي هو ممكن يخفف عملية الشخير وغيره. لكن إحنا خلينا نبدأ في الفقرة دي نتكلم عن المسببات. شنو هل فعلا هي بتكون موجودة مشكلة الإنسان مخلوق بها كده على أساس هي بتأثر؟ الشخير الفموي والأنفي دي كلها حاجات إحنا برضو دارين نتعرف عليها معك يا دكتورة، تفضلي. طيب مبدئيا الشخير زي ما سبق قلت كل الناس عارفاه انه هو عبارة عن صوت بيصدر من الشخص النايم. بتتفاوت درجاته ما بين الصوت الهادي اللي بيكون ما مسموع او المتوسط او العالي جدا. ممكن يصاحبه تقطع في التنفس، وممكن يكون دي الموسيقى طبعا اللي بتكون مصاحبة سيمفونيات الشخير. ممكن يكون الشخص بينقطع عنده التنفس لمدة 10 ثواني، بيقف تماما التنفس عنده ويرجع يصحى من النوم وتاني يعاود الشخير، تاني ينقطع بعد. بالطريقة دي ممكن يعني كل 10 ثواني تحصل الحاجة دي لمدة 7 مرات في الساعة الواحدة للشخص كتيرة. اللي بيكون بيعاني من الحاجة دي مشكلة كبيرة. ده بيكون اختناق، بنقدر نقول انه بيختنق يعني في ايوه 10 بيختنق تماما، يعني بيكون في انسداد لمجرى التنفس حصل بسبب ارتخاء العضلات بتاعت الشخص النايم، لانه الشخص لما ينوم كل عضلات الجسم بترتخي. فبالتالي من ضمن العضلات دي عضله اللسان. وهو لو كان نايم بالذات على يعني بيقول لك الزول النايم على ظهره بنفضل انه الشخص ما ينوم على الظهر، ينوم على الجانب، او حتى لو حينوم على ظهره ينوم ويرفع راسه بمخدة شوية. ايوه بمخده شويه، او شوية. ايوه ما ينوم على مستوى واحد. لانه العضله دي اللي هي عضله اللسان من العضلات اللي في الجسم اللي ممكن تسترخي زيها زي باقي العضلات، يحصل لها وتتمدد استرخاء. طبعا، تتمدد قاعده اللسان لورا، فحترجع للخلف وتسد المجرى اللي هو الهواء. ايوه بتاع الهواء، فبيحصل اختناق. اللي بيحصل شنو؟ انه الشخص ليه بيصحى ثاني، او الاضطراب اللي في النوم انه بيصحى كله 10 ثواني او كله فتره معينه، انه الجسم لحظه ما الشخص يختنق بيقوم داير ينبه الشخص انه هو لازم انت تصحى عشان العضلات ثاني ترجع تخفف الاسترخاء اللي هو حاصل لها ده، فبتفرز هرمونات معينه. طيب ممكن يعني زي الكورتيزون، الادرينالين، الاثنين دول لما يتفرزوا في الجسم بيعمل شنو؟ الحاجه دي بتخلي الشخص ثاني يصحى من النوم العميق لنوم اخف. ممكن يكون ما بيصحى يعني تماما، يعني مش صحيان تماما، بس بيخفف، يفوق شوية. يفوق شويه. ايوه عشان شنو؟ ياخذ، بتلقاه فجاه بيصحى وبياخذ شهيق. ايوه نفس كأنه كان نفس ما كأنه عنده كان نفس. مخنوق. أيوة صح. طيب بعدين تاني بيرجع تاني بواصل نومه. الحاجه دي اللي بتحصل في اللحظه دي، الهرمونات اللي انا ذكرتها دي نسمع كثير عن ناس بتكون رابطه دايما بين الشخير والامراض المزمنه زي الضغط او السكري. ايوه صحيح. الناس بتكون مفتكره مثلا الشخص ده والله بيكون عنده ضغط عشان كده بيشخر. لا، هو اللي حصل شنو؟ انه الهرمونات اللي بتفرز زي الاضطرابات اللي بتحصل دي، او الشخص بيصحى بتاثر على نسبه السكر وضغط الدم، بانها هي بترفع الحاجات دي، بترفع الاثنين. فعشان كده الشخص بيقوم انه الضغط عنده بيرتفع. يعني الشخير هو اللي بيعمل الضغط بيؤدي لارتفاع الضغط. عرفتي كيف؟ لا بغير ده، الليله لما ينقص اكسجين في الجسم، الانقطاع ده ما سهل. القلب بيبدا النبض بيزيد. ليه؟ عشان انه يزيد كميه الدم، عشان يزيد ناقلات الاكسجين، عشان يعوض النقص اللي حصل في الجسم كله. الانسجه كلها بتحتاج الاكسجين. ال10 ثواني دي بتفرق كثير مع الجسم. سلام. يعني معناه يعني قصة انه الناس بتسعى في علاج للشخير دي ما مسألة بتاعت رفاهية ومسألة بتاعت ذوقيات، مسألة دي لها علاقة بجانب صحي مهم جدا، ووقاية من امراض زي ضغط الدم وارتفاع السكر في الدم. يعني عندها مضاعفات خطيرة على المدى البعيد في حالة عدم علاج الشخير مهما كانت درجته. يعني احنا هسه انقطاع الاكسجين اللي قلناه على الانسجة ده ممكن على المدى البعيد يؤدي الى سكتات دماغية، نوبات قلبية، او الموت بدون سابق انذار اثناء النوم. اثناء النوم. دي قصة جينا الصحي لقيناه ميت. ممكن يكون السبب واحد من الاسباب، بيقول لك مات جينا صحينا او لقيناه ميت. لكن دي مضاعفات على المدى البعيد للشخص اللي ما اهتم بالمشكله اللي عنده، بالذات لو كان الشخير مصاحبه تقطع في النفس. في واحد بيكون بيشخر بس ما بيكون عنده انقطاع نفس وما بيصحى اصلا، يعني بيكون نومه متواصل، وممكن يكون بس بيزعج اللي حوالينه، او بيكون هو بيتضايق من انه بيجوا بيصحوه وكل دقيقه بيقول له صلح رقدتك. ايوه عشان شنو؟ عشان يعني الصوت علا فصحاهم هم.
ده يلا بيكون شنو عنده اضطرابات في النوم، ده بيكون بس تعبان لكن هو ما عنده تقطع في النفس. في فرق بين الاثنين. طب يا دكتوره، في حته يمكن نقطه قلتيها مهمه جدا، مساله الاستلقاء على الظهر ومساواة الجسم تماما انه يكون مستلقي بشكل كامل. لانه يعني انت في كلامك ذكرت بانه ممكن تجي سكته دماغيه، افتكر انه الحكايه لها علاقه بالدم الواصل للراس. فلو الواحد رفع راسه شويه ممكن يعني الانسياب الدم ما بيكون بالطريقه المثلى زي ما الواحد يكون مستلقي. كيف نقدر يعني نعمل الوزنه دي يا معلم؟ لا احنا ما حنقول له يرقد يرفع الجزء العلوي بارتفاع يعني يفرق عن الجسم تماما، لا احنا بنقول مخده بس في منطقه الرقبه، بس في الرقبه. ايوه ورا. عشان شنو؟ عشان الراس ما يكون قاعده اللسان ترجع تسترخي للخلف وتكفي لنا المجرى. احنا عايزين رفعه بسيطه، سنده كده تسند. ايوه سنده. هي مش انه يرفع ينوم زي ما بيقولوا بزاويه 45. ايوه لا، يعني ارتفاع بسيط من ارتفاع بسيط. طيب يعني اذا مرينا سريع احنا دارين نركز على العلاج وعلى الحلول شوي، ولكن خلينا نقيف شويه عند الاسباب. يعني هل في عامل وراثي؟ هل عندها علاقه بنمط حياه الشخص او طريقه النوم او كده؟ طيب الاسباب، العامل الوراثي له دور. الشخير ممكن نقول من الامراض الوراثيه لانه في جين يسبب الشخير، ممكن الشخص يكتسبه من امه او من ابوه. فالوراثه بتلعب دور في الشخير، دي رقم واحد. رقم اثنين انه هو الشخير من الاسباب اللي ممكن تكون بتسببه امراض معينه. مثلا ممكن تكون والشخير يكون فيها عابر بينتهي بزوال المسبب. يعني زي شنو؟ زي نزلات البرد. أيوة. نزلات البرد بتؤدي الى احتقان بيحصل في الانف. صحيح. ده ممكن يسبب لنا انسداد المجاري التنفسيه، وهو في النهايه الشخير ده نتيجه ضيق او انسداد تام. نعم. فيلا اي حاجه بسبب الحاجه دي بتؤدي للشخير. الازمه لها دور؟ الازمه لها دور. الحساسيه، التهاب الجيوب الانفيه، نزلات البرد، الزوائد الانفيه او اللحميات. في الاطفال بنسميها اللحميه الثالثه زي ما بتسمعوا، او اللوزه الثالثه. أيوة. اللي هي اللحميه. هي نفسها اللي عند الاطفال. التهاب اللوزتين في النهايه حيضيق لنا مجرى التنفس. أيوة. اي اورام خبيثه لا سمح الله في المجاري التنفسيه برضو، او في الحنجره او في البلعوم. ارتخاء يحصل مرات في سقف الحلق، وده بيحصل مع تقدم عامل السن، او للناس المدخنين او بيشربوا كحول، لان هذه كلها بنسميها مرخيات بترخي المنطقه دي، بالاضافه لانها بتساعد على التهاب المنطقه دي كلها والاغشيه المبطنه لها. برضو من الحاجات اللي ممكن تكون خلقيه او نتيجه مكتسبه نتيجه كدمات، انحراف الحاجز الانفي. يعني شخص حصل له حادث او كدمه حصلت في المنطقه دي ادت لانحراف الحاجز الانفي، ده حيضيق لنا واحد من المجريين التنفس. نعم. او ممكن يكون عيب خلقي حصل. ايوه أساساً. اصلا من البدايه. صحيح صحيح. برضو من الحاجات اللي ممكن اللي ذكرتها اللي هي الاستلقاء، انه الشخص يكون مستلقي تماما على ظهره. نعم. شرب الحاجات المحتويه على الكافيين، تناول المهدئات والمسكنات. ده قصدك في اليوم ولا قبل النوم؟ لا قبل النوم. يأثر. ايوه. برضو الشخص ما يعني من الاسباب اللي بتكون كثيره عند الناس تناول المهدئات او المهدئات المسكنات العاديه او مهدئات الحساسيه قبل النوم. كلها دي اي دواء بيساعد على الاسترخاء حيزيد من استرخاء عضلات الجسم. ادويه الانتيهستامين المعروفه ومضادات الحساسيه. ايوه مضادات الحساسيه. نعم. او المسكنات حتى. المسكنات. طيب يا دكتوره، مساله اختلاف النوع من رجل لانثى لفئات عمريه، هل في فئه اكثر انتشار فيها قصه الشخير؟ اعتقد الرجال اكثر من النساء. فعلا. الرجال اكثر من النساء في الاعمار اللي بتكون لسه صغيره. يعني الرجال بيبقى ممكن عندهم تحت سن ال 30 بس النساء والرجال بيتساووا الجنسين في النسبه بعد سن ال 60 بالله. بيكونوا النسبه متساويه في الاثنين. برضو الاكل قبل النوم، ما ذكرت الاكل قبل النوم بيخلي الشخص ممكن يعني يعاني من الشخير. الاكل مباشره قبل النوم او ممارسه الرياضه قبل النوم. معقوله؟ في ناس بتوصف انه احسن الرياضه تكون عشان الواحد ينوم مرتاح. اي اجهاد او تعب للجسم او شخص يكون مرهق اليوم كله ويجي ينوم، ممكن يكون كان ما بيشخر اليوم ذاك يشخر. ناس بتقول انت كنت تعبان لما نمت لما شخرت. صحيح. صح. نعم. دي لها علاقه بالارهاق. يعني. لها علاقه بالارهاق. لها علاقه اكيد بالارهاق والتعب والاجهاد. احنا تكلمنا من الرياضه العكس، انه الحكايه المفروض بالعكس تنشيط الدوره الدمويه ايوه يعني هنا العكس. لو عمل رياضه قاسيه يعني فتره طويله قبل النوم مباشره وجاء بيكون مرهق تماما. صحيح. طبعا الاجهاد والارهاق حيعدوا انه الشخص ده حينوم نوم عميق. صحيح. النوم العميق في النهايه برضه حيؤدي لانه الشخص هيحصل له استرخاء لعضلاته بدرجه اكبر من الشخص اللي بيكون اصلا مرتاح عادي ومقضي يومه عادي وجنام. طبعا دي الامه اللي بتنوم مرهقه دي اللي بتشخر. يعني يمكن حتى ما لها عمر معين، لكن بيكون من شده الارهاق الشديد. اكيد. يعني النوم العميق واحده من الاشياء. أيوة. برضه اللي بتسبب السمنه.
برضو زيادة الوزن. السمنه وزياده الوزن بتؤدي لتراكم الدهون في منطقه العنق، حتضيق لنا المجاري التنفسيه برضو. امراض الغده الدرقيه وتضخمها برضو حتؤدي لانه الشخص حيكون عنده ضيق في المجاري التنفسيه. اما مثلا كسل الغده ذاتها بتنقسم لكسل او نشاط في الغده. الانسان اللي بيعاني من كسل في الغده وبيعاني من الشخير يا ريت يعالج النقطه دي، لانه الكسل بتاع الغده من اعراضه زياده الوزن، يعني حيكتسب وزن بدون ما ياكل. سلام. فدي هي كل الاسباب في إشكالية. طيب الشائعه أنا للشخير. متذكر لحد هسه إنه كان في قبل سنوات كده فتوى لامرأة طلبت الطلاق لسبب يعني ارتفاع صوت زوجها في الشخير، ويعني النوم ده مرات عند بعض الناس هو شيء مقدس يعني جدا جدا ما بيرضوا فيه. فيبدو إنه هي كانت واعية للأسباب التالية اللي أنت ذكرتها لنا هسه دي. بتخلينا مباشرة ننتقل الحديث عن العلاج وكيف ممكن يعني نخش في مراحل العلاج. وأحيانا بعض مرضى الشخير إذا صح تعبيرنا إنه مرض بيعاني من إنكار، زول بيكون منكر تماما انه هو بشخير. بعض الناس بيلجأوا للتسجيل الصوت يعني. اكيد اكيد، لانه ما بيسمع نفسه لما يكون نايم، ما بيسمع نفسه انه هو ما بتخيل نفسه ما بتخيل نفسه ممكن اصلا يكون شخر من يعني قبيلة إنه- المشخرين يعني. ايوه لا هو الشخير ذاته يعني زي ما قلت لك درجات وعنده اعراض كثيره بتاثر على الناس اللي حوالين الشخص ذات نفسه، وهو ذاته بيتاثر عليه. يعني معظم المشخرين بيكونوا بيعانوا من الاجهاد خلال فترات النهار او خلال فترات العمل، بيعانوا منهم بيكونوا عايزين ينوموا. برضه بيعانوا من الصداع في الصباح الباكر، يعني اول ما يصحوا بيكونوا عندهم صداع بسبب اضطرابات النوم، وكل دقيقه يصحوه وعدل رقدتك عشان الشخير وكده. غير ده حتعمل زي ما انت سبق وذكرت النقطه بتاعت الاحراج والخلافات الزوجيه والمشاكل في النقطه دي، عنده يعني دور نفسي سيء جدا على الشخص، حتى اذا ما متزوج بتاثر على نفسيه الشخص. الشخير مسبب رئيسي للاكتئاب، مسبب رئيسي للعصبيه الزايده، للتوتر، للقلق. وفي الاطفال اللي بيشخروا نتيجه اي سبب من الاسباب اللي انا ذكرتها بيكون عندهم نشاط غير طبيعي في الحركه، قله تركيز في الدراسه، بيكون عندهم سلوك عدواني. ده برضه كله من الحاجات. الشخير ما حاجه معناه سهله، بيأثر على الأعصاب. بيأثر على الأعصاب. أيوة. لأنه بيأثر على الجهاز العصبي نتيجة نقص الأكسجين اللي احنا اتكلمنا فيه قبل، والأنسجة اللي بتحتاج الأكسجين في الدماغ. بيؤدي برضه لمشاكل الضعف الجنسي. فمرتبط بحاجات بالامراض المزمنه زي الضغط والسكر اللي انا ذكرتها. الحلول ممكن تكون شنو؟ انا يعني افتكر ممكن حتى الحلول اللي قلتها يا علي نقسمها على اثنين، انه ممكن تكون في حلول يعني آنية، اللي هو مثلا حكايه انه بسبب حاجه معينه انه رقده غلط او كده ممكن يتم تعديله. أيوة. انه يتعود انه ينوم على جهه معينه مثلا، وبعد كده يشوف اذا الحكايه بقت مستمره يبقى يعالجها بطريقه. الحلول بتتلخص في جمله معينه، اتفضلي. اللي هي انه اول حاجه حسب تشخيص الشخص، معرفه المسبب، وعمر الشخص، ومعالجه المسبب. يعني الشخير عنده اسباب اللي ذكرتها دي كلها. أيوة. علاج اي سبب منها حيوقف الشخير. ممتاز ممتاز. يبقى يعني هو انت عندك نزله برد او التهاب في الجيوب او لحميات، حتتخذ الخطوات الطبيه العلاجيه اللازمه عشان انت تتخلص من المشاكل المرضيه الحاصله. نعم. في علاج له ممكن يكون بالادويه او ممكن يكون جراحي حتى. بس يعني طبعا ازاله الزوائد اللي بتكون عن طريق الحلقه، اللوز، اللحميه، الحاجات دي كلها اللي هي ايوه دي اللي هي المسببات او نعم. معالجه الانحراف اللي ممكن يكون في الحادث. صحيح. بس في نسبه في معلومه عايزه انوه لها، انه الناس بتفتكر انه لو احنا عالجنا المشكله ما حتعود مره ثانيه. لا، يعني المعالجه مهما كانت في نسبه بتاعه رجوع اللي هي بتتفاوت ما بين 5 ل 10% للشخير مره ثانيه للشخص. فهو في النهايه مشكله الانسان يهتم بمعالجتها، لانه تفاقمه بيؤدي لمضاعفات كبيره. لانه زي ما انا سبق ذكرت انها هي ممكن تكون مسبب رئيسي في انه الشخص يموت بدون سابق انذار اثناء النوم. يبقى دي معلومه مهمه جدا. صحيح. ومسببات مهمه جدا، وحلول، طرق حلول افتكر السهله وبسيطه جدا، انه الواحد لابد انه يتعامل مع الموضوع بجديه، لانها ممكن تؤدي الى انهاء الحياه. لكن نتمنى ان شاء الله كل الصحه والعافيه لكل المشخرين والمشخرات، ونتمنى ان شاء الله بانه يتم المعالجه بشكل كبير. صحيح. احنا شاكرين لك دكتوره ريم عبد الله محمود عبد الجليل، شكرا لك وشرفتينا، وبجد هي معلومات كانت قيمه جدا ومهمه. شكرا جزيلا لك. العفو، ان شاء الله. بتمنى الناس تكون استفادت وتلحق نفسها ان شاء الله باذن الله. شكرا لك دكتوره ريم. ومعكم مشاهدينا، المساحه القادمه هي لتقرير عن معرض وبازار